ربي راك تخلط فيا. لا، انا مانيش نخلط فيك، انا بصح مانيش نخلط فيك. خلينا نكملوا، يرحم بابك، خلينا نكملوا في الله يستر يا في بابا. في واحدة هذا ها ضبط بسرعة، فهمت؟ لا bon. اسمح لي، اسمح لي، سامحني، اني نروح. جيت باش ضربني اخو. انت راك تقول ما دير والو. جيت باش ضربني. نضربك ايه. بس يا ماشي هنا لكن ضربني. نكون فيه. بصح ماشي هنا ضربني شيخ، شيخ. مريض هذا، مريض. اسمح، مالي انا توصل روحك. اسمح لي. لا لا ابراهيم، الله يسترك ابراهيم. جيت باش ضربني. روح اقعد اقعد بلاصتك. خير، ريح tranquille والله العظيم. فهمت؟ لا توصل روحك بصح يا ابراهيم خويا. ما قلت له والو، انا هضرت. اسمع، معاه. كملوا. قلت البورتك تخلط الهضرة. تحب نروح نروح. انت راه روح، روح، روح. اسمع، انا نهضر في émission، روح الله يسهل عليك. روح. حبيت نروح نروح. او تحب تاكل طريحه هذوك انت اليوم ولا؟ لا لا حمو، انا كش ما درت له. هذا ال footballeur هذا. والله العظيم ولا. انا jamais شفت ال footballeur كيما هذا. Déjà الحطه تاعو تقول واحد مريض. جا من شو يا اعطيني صاحبي؟ نسيت. والله ما قابلنيش. يا déjà أخي تحب نروح نروح. انا كرهتك، روح يرحم باباك. وانا واش درت لك باش درت لي بزاف صوالح دوك. ما درت لك والو، هدرت يا أخي. انتم جاب ربي انتم اللي تكريو العنف في الملاعب انتم. انت footballeur انت واش راك تنشع فيا، تخلط ما فيا. نشعتك شيخ، والله ما نشعتك، بكل احتراماتنا، انا من الله ما نشتيك ونعرفك. والله ما نشتيك ولا عرفتها. شو بدك تهضر؟ اسمعني، انا خفت كي تجي تضربني، ما نكذبش عليك. وعلاش قلت لي بطاطا ودير الحديد ها؟ ما حبيتش كي قلت لك هكذا. ما راك تعاير فيا، تخلط مانيش فيا. عليك، ما هدرتش عليك، هدرت على الناس اللي يديروا هنا، يديروا يضربوا، يديروا ال plan. ما هدرتش عليك انا انت. وين شفت هذه؟ فيك شيخ؟ كان يقول لي انا، كان ما يقول لي قلتلكش عليا. انت ما قل... اسمع مليح، ما راك تسمع مليح يا شيخ، والله ما راك تسمع. ما هدرتش عليك انت كاع، قلت لك كاين الناس. كاين ناس. Les boxeurs إيه؟ اللي يديروا لهم ces trucs. ما نسمح لك، وين هذه؟ ليه؟ قابلتك بكل روح non، non، رياضية non، non، وهدرت الصح. لا لا، تكذب، لا تكذب ولا تنشع فيا. مانيش راك تخلط فيا باش نضربك ونزرعك. بصح علاش ضربني نسعني ولا ما درتش ما والو؟ تهضرش عليا يرحم بابك، ما تهضرش ما عليا. تحقر الناس واحد. لا لا، ما نحقركش، ما تهضرش عليا. كان جيت boxeur حقرني. ما تخلط، ما انت كان جيت boxeur نفرجك، كان جيت boxeur نفرجك. مزيان ما جيتش boxeur باش ما تصرعنيش. مزيان. لا، مزيان ما مزيان. جيتش. ما لا، ما تخلص فيا، جات مانيش فمك. نخلط فيك. جينا على sujet نكملوا في ال sujet هذا، ما تخلصش فيا، فهمت؟ وما تكوبيليش الهضرة يرحم بابك. ما بابك ولا صح كي زيد posé la كوبي لي question. الهضرة. ما زيدش كوبيت كوبي لي، ماشي. ما زيدش non، كوبي انت دخلت روحك، انا نهضر. بصح انت كوبيتني. وجه لي السؤال ليا وانت دخلت روحك، normalement ما تدخلش روحك. بصح من قبيلة انت كوبيتني. لا لا، كوبيت لا لك. لا، كوبيتني، كنت نهضر كوبيتني، جيت ضربني. عيب عيب تجي تضرب واحد راجل. واحد كيما انت مش نضربه، فهمت؟ صح، معليش. انا اللي خلطت فيها هكذا ندير له. واش غطوك عمرك ولا واش؟ ها؟ واش لا. علاش ندير هكا؟ والله ما حقرك غير انت نضربو ايه، خلط فيا نضربو، لو كان يزيد يولي دوك يخلط فيا نضربو نبكيه تاع الصح. لا، يبكي déjà بلا ضربه يبكي. انا جاب لي ربي مريض ها. والله غير حوزو، غير حوزو. نعتذر على هذا الخلل، كما كنت تشاهدوا عبد الكريم يرمش ترك البلاطو. لا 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 لا، هذا جا direct معول عليا هذا ولا؟ وشنو هذا؟ ضربوا وشنو مشكل؟ هيطلع لي فودي. اسمع اسمع، وشنو واش حب يقول هذا؟ خفتوا منه هو، خفتوا منه déjà يضرب واحد ايتين. انت خلطت فيا. انا سيدي خلطت ضربني. ما ضربتكش اخويا. لا لا، الحق باش ذاك ضربتني انت. حبيت نوري لك برك. هاك ضربتني انا. لا، ضرب واحد وين ضربك؟ حبيت نوري لك. ضرب واحد يتيم، انت ضرب واحد يتيم. ما نضربش. وكيفاه تجي تضربني؟ وين عرفت باللي انت يتيم ولا وكي يتيم؟ انا بالك تشوف ما تعرفنيش même pas. OK. ما تعرفني تجي باش تضربني. انا ما نعرفكش، وكي انت يتيم لازم تاكيني الناس، لازم ما تخلط حكيتلكش. فيهم. انا هضرت صح انت. كيفاه؟ انا هضرت صح. كي هضرت صح تجي مش من يهضر صح يجوا تضربوه ولا شنو؟ لا لا، ما تضربنيش. ما تعرفش تهضرش عليا. الرياضي كله روح رياضي، انا تهضر واش تحب وانا نهضر واش نحب. ما تجيش باش تضربني. انت تجاوزت الخطوط. déjà يجيبوا الناس باش يضربوني في البلاطو. حمو ابراهيم ما نهضرش معاه. علاش ما نهضرش معاه؟ الناس يديروا ال boxe باش يضربوا الناس. ابراهيم صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. راك تشوف تاع تامن بربي نعم. حبيتك تامن بيا. ما نامنش بك انا. دي طيح بيا. بربي انا ما نخاف. سبحان الله. نخاف غير من ربي. حبيت نذوقك من الحديد. الحديد حبيت نذوقك. ايه. مشاهدينا الكرام، نمر الفقرة الاخيرة تاع الحصة تاعنا. الفقرة الاخيرة محمد هي كرسي الاعتراف. محمد بن قاسميه، السؤال الاول: هل انت راضي مشوارك الرياضي؟ bien sûr راضي. 100%. 100%. السؤال الثاني: ما عندكش حاجة ندمت عليها في المشوار الرياضي تاعك ما درتهاش؟ رجع كي رجعت لهنا من les États-Unis. كنت حاب تقعد تما. حاب نقعد تما. محمد بن قاسميه، عندك عديان في المهنة تاعك؟ هو العدو الاول. انا عدوك، انا عدوك. عدو. انا نغلبك دوك نجي نخلقك. لا لا، sérieusement محمد، كاينين؟ كاين. في المهنة تاعك يعني كاين. كاين. شكون هو يعني اللي كنت حاب توصل كيما هو par exemple القدوة تاعك، يعني l'exemple تاعك؟ سي ولد مخروفي. oui، عبد القادر. المخروفي vice-champion du monde. نعم. يعني به لي. بيت مخلوف، بيت مخلوفي. عبد القادر ولد مخلوفي. هذاك يشري صوبيتي يا حمد. غلط فيه. عباك من الاول كنت نقول لك. عباك كون يسمعك هو يضربك يدخلك في بعضك. كاين مدربين ولا des promoteurs شراو لك مقابلات؟ لا. منازلات تاعك؟ jamais. jamais. ما يتصل حمو قلت لك. السؤال الاخير محمد، ال boxe هذا اللي مارسته عده سنوات، ننجم نقولوا باللي منه درت situation. الحمد لله. الحمد لله. انت راضي يعني ب la situation اللي راك فيها؟ الحمد لله. grâce à la boxe bien sûr. bien sûr grâce à la boxe. شكرا. مازال سؤال واحد نطرحه لك هنا، تفضل معايا بارك الله فيك. محمد اخر سؤال، انت شاركت في تربصات كثيرة وكثيره وكثيره، كنت تروح بالشهر بالشهرين بثلاث شهور، كاينه ولا لا؟ كاينه. وكنت يعني في بعض التربصات وين يعني كان في رمضان، طاح عليك رمضان. رمضان. رمضان نعم. هل ترى كنت تاكل؟ لا لا jamais jamais كليت. هكذا بلا boxe ولا خلي كون. jamais jamais jamais. انت كي تقول لي jamais، انت jamais كليت. jamais. وانت شفت يعني جاز شهر رمضان ما فيهش caméra cachée. زي ما نعطيكش واحدة، زي ما نعطيكش واحدة. يعطيكم الصحة. والله غير يعطيكم الصحة. تفضل برك سنين. كمتونا. انا تسيني لي autographe. bien sûr سيني لك. سيني لي شيخ بصح كتب عبد الكريم. مكسور يا شيخ، انا مكسور خايف يا شيخ. يعطيكم الصحة. تلفتوا هذه والله، تلفتوا هذه. فهمت؟ كنا في sujet، بعد خلط هنا هذا الاخ، خلط فيا بعد لا صح قريب ضربته. فهمت؟ بعد كي شفتو هرب قلت انا ما نتبعوش، بعد بان لي مريض قلت انا مريض، déjà كي دخلت خلاص normal. صحة رمضانكم وصحة فطوركم. يا القصرة بلا زعام بالك خويا تخاف سجوا الاعتراف برك هيك متشنايف سجوا صفور فور فور يجينا وين بولا كاميرا راها تدور يعرف خويا واش تقول. دنيا حلوة كسكار دنيا. سكور حلاوة الدنيا. والآن اكتشفوا التشكيلة الجديدة.